او عاود كتب story اخر. السي الفاهم، سخرية القدر هي انني نتسنى منك invitation باش نلعب الكره، ولا لعبتي في اولمبياكوس ولا لعبتي في بيتيس، راك لعبتيها في الرجاء. الرملة لعبنا فيها حتى لخاطرك، راه لعبتيها باش تاخذ شوية المصاري. الدراري ضربوا فيه تماره. اش من ضربوا فيه تماره؟ manager كان كيشد معايا الملايين في الشهر. انا بغيت نعطيكم ديك 25 مليون حتى تقسموها، وهادشي راه كاين بالدلائل. وبيكي دابا يطلع يقول، قال لي بيكي الياس لا، هادشي ما عندناش. ديوا الدراري، الرجاء فرقه كبيره، كون كانت الوداد. لا لا، الهضرة دي ديال تبرعت بمليون وهادشي اخويا انساه انساه، وهادي تا هي هادي. ديما رجاء. صافي اخويا، هذا شيء، شوف شي هادشي ديال تعطي تعاون ديما رجاء، داكشي نساه. انا كنعتذر وصافي، ما كاين حتى حاجة من هادشي ديال العاطفة وهادشي راه ما عندي. هاد اللعابه ديال الرجاء بعد ما كتب story ديال البارح ديال انت ما تسبش كذا الجمهور ديال الرجاء وكازا كبيرة وحنا الرجاء وكذا، او عاود كتب story اخر. السي الفاهم، سخرية القدر هي انني نتسنى منك invitation باش نلعب الكره. انا ما قلت لك اخويا انت اسطوره، انا ما قلت لك، انا قلت لك كنت حطيتك في اللائحة قبل ما نتشد، مني خرجت حيدوك، سالينا هذا الموضوع بلا ما نعاود نجبد. يمكن عارف فين لعبت، يمكن عارف فين لعبت ومع من لعبت. لعبتي مع الرجاء، هي اكبر فريق لعبتي معاه. الرجاء البيضاوي هي اكبر فريق لعبتي معاها. اما بني ملال ودوك فرق في الكويت وكذا، الرجاء حنا كنحترموك على قبل الرجاء. راك ما لعبتيش في سوسيداد ولا لعبتي في اولمبياكوس ولا لعبتي في بيتيس، راك لعبتيها في الرجاء. من غير الرجاء راك مشيتي غير للكويت ومشيتي لقطر وما عرفتي لبني ملال. هادشي اللي كاين. يمكن عارف فين لعبت، جاوبنا كلامي ومع من لعبت. حتى من الرملة لعبنا فيها. الرملة راه ماشي اي واحد كيلعب فيها، كيلعب فيها اللي كيسالي وكيبغي شوية فلوس، كيمشي يلعب في الرملة باش ياخذ اللعيبات، وراك عارف الكره الشاطئيه. الرملة لعبنا فيها حتى لخاطرك، راه لعبتيها باش تاخذ شوية المصاري. ودخلنا للقصر عند سيدنا الله يشافيه، لعبنا في كاع الفئات المنتخب حتى من الرمله. الله يسالك، الرملة دوينا معاك فيها. وانت كدوي على الكينكس ليك خويا، الكينكس ليك انا ما قلت لك زعما عيطت لك حنت انت ولا ضعيف ولا، انا عيطت لك حنت اسطورة بحالك بحال بوصوف. انا هادشي اللي كان في قصد ديالي. ولكن انا مني دخلت للسجن اخويا راه واحد اخر اللي حيدك التوسع فتاح، ماشي انا. انا راه ما حيدتكش، انا شرفيا عيط لك اخويا الكينكس ليك، ولكن راه مني خرجت لقيتك محيد، وانا خرجت بنهار وانا جايك الهضر وانت كدوي على الكينكس ليك باش تغمق على الناس. اش من الناس نغمق عليهم؟ هادو مساكن كيتفرجوا فينا، تنغمق عليهم؟ هادو راه عارفين اش كيديروا. كمل وانت تغمق على الناس، انت اصلا ما كنتيش فيه، ما كنتش فيه حيت كنت مشدود، حيت كنت مشدود، حيت كنت مشدود وخرجت بنهار قبل ما يبدا كينكس ليك. واحد اخر ما يبغيش يستريمي لهم كينكس ليك، يقول لهم انا كنت مشدود وكذا. لا، انا لا قلت بيكي ما نخسرت تصويرة المغرب في عين بيكي، ما نبينش بانني لا راني تظلمت وراني لا كذا. انا ما تظلمتش، انا بالعكس، انا كان خاصني اكثر من ديك شهرين، انا كان خاصني عام. انا نتحمل المسؤوليه، انا غلطت في حق الامازيغ، كنعاود نعتذر، وكان خاصني اكثر من شهرين وكنعتذر حيت غلطت. كنت باقي برهوش، يلا كملت دابا 28 عام، كانت عندي 26 عام، دابا كبرت، كنعتذر وكان خاصني اكثر من شهرين. في كاع الفئات اصلا ما كنتيش فيه، والدراري ضربوا فيه تماره. اش من ضربوا فيه تماره؟ manager كان كيشد معايا الملايين في الشهر. مني تشديت انا 7 شهور recherché، هربان هربان 7 شهور recherché، ما صيفطش ليا حتى 200 درهم وبقاش كيدوي معايا. ومني دخلت 3 شهور الحبس ما سولش فيا، ومني خرجت ما عطاني حتى 100 درهم. ومني عاود تخرج، حيت انا انسان طيب وكنسامح بنادم على الخطا الاول، عاود سمحت ليه وعاود سد معايا في شهرين الملين. ومني دخلت دوا مع خويا، قال لي راه الياس شد راه كذا وكذا، صور لي زيت العود ومو والخبز، وقال لي انا باغي نعيش مع امي، انا باغي نبعد من المشاكل. الملايين هذاك يشدوا معايا لا في المرة الاولى لا في المرة الثانيه، ملايين. ما باغيش ندوي في هادشي، من بعد ندوي فيه. هو اللي مشى ربما كيدير لك هادشي في راسك وكذا، وراه هو اللي حيدك من كينكس ليك. انا راه بعيد من هادشي باش تكون فاهم. وما كاينش اللي ضرب تماره في كينكس ليك قدي، حيت بيكي جا عندي انا، وانا اللي دخلت دولت الشهرين ديال الحبس. وكنعتذر الناس اللي كيتفرجوا حيت شافوني في ديك البلاصه، انا اللي ضربت التماره في كينكس ليك وانا اللي جا عندي بيكي. ما تقولش شي هضره اللي ما كاينه، ما تخليش هاد الارتباك يخليك تكتب شي هضره اللي ما كاينه. تغمق على الناس اللي انت اصلا ما كنتيش فيه. الدراري ضربوا فيه تماره، ضربوا تماره، جابوا لينا كاس، جابوا الكاس. اش من ضربوا تماره الدراري؟ راه الدراري كاع مشاو حيت صيفط ليا بيكي انا الفيزات، من غير الدراري تبارك الله نادر ولا مهدي ولا بلا ما نقولوا سنتني تادو، حيت هادو عندهم فيزا، ولا مبارك بوصوفه الاسطورة اللي شكرا ليه. حيت مسكين بغى يجي معانا ومسكين ما نقدر، واخا نعيا ما نقول ما نقدرش نقول في ذاك السيد اللي هو مبارك بوصوفه. شكرا مبارك بوصوفه، شكرا مبارك بوصوفه، شكرا مبارك بوصوفه. كيفاش تسلم عليا، كيفاش جا واسطوره ديال المغرب، كيفاش كيضحك معايا، كيفاش كيدوز ليا عائلته في appel vidéo وانا يلا خارج من الحبس. بزاف د الحوايج. قبل البلاد الله يعطيكم الصحة زعما على الدراري، واستغليتي داك الشيء لمصلحتك الشخصية. انا عمرني ما استغليت شي حاجة لمصلحتي الشخصية، حيت انا ما عنديش شي حاجة شخصية، انا كنجي نرفس من هنا ونهرب. اما داك الشيء ديال البلاد والوطن انا في غنى انا اخويا شنو سميت داك الشيء لمصلحتك الشخصية. انت عارف وانا عارف. اجي بعد عطيتي للدراري فلوسهم. انا في اول stream ما ورا جيت من الامارات اش قلت لهم؟ قلت لهم الدراري جاتني 25 مليون من عند بيكي وانتم جاتكم 25 مليون، انا بغيت نعطيكم ديك 25 مليون حتى تقسموها، وهادشي راه كاين بالدلائل. وبيكي دابا يطلع يقولوا، قال لي بيكي الياس لا هادشي ما عندناش، قال لي حنا هنا في اوروبا كل واحد كياخذ حاجة ديالو. وانا نقول لي صافي انا ناخذ 25 مليون ديالي، وعطيت لدريس. دريس دابا يطلع يقول عطيته 25 مليون، قلت لي قسم على الدراري. انا اخويا ما نديش البنادم بلادو، ما نديش البنادم ديالو، وانا راه بنادم عارفني بلا ما ندوي، عارفني ماديات وداك الشيء ما عنديش به.